في الماء، حتغرق بسبب الامطار والسونامي اللي حيضربها. اكثر من محافظة حتغرق. تسونامي في المغرب؟ تسونامي وزلازل وامطار غزيره، اكثر من محافظة مغربية حتغرق الفترة المقبلة في الماء ب 2026. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى ان اللي شاف هذا الفيديو نشروه ويبارطاجيه، معلومة لجميع المغاربة. الله يجازيكم بخير الاخوان. الا ما راه كلشي كيتنبأ بان واحد الكوارث طبيعية اللي غتصيب هذه البلاد هذه الحبيبة، وكنتمنى من كل اعماق القلب ديالي، كنتمنى ان هذه البلاد ما يصيبها حتى شي شر. الله يستر، الله يستر. كلشي كيتنبأ بان كوارث طبيعية غتصيب المغرب، وتا الدولة خبرت بهذا الشيء هذا، وبعض القرى وبعض المدن وزارة الاوقاف والشؤون الاسلامية عطات الخبر. الناس اللي ساكنين حدا ويدان وحدا سدود وحدا يعني داك البلايص اللي كيتجمع فيهم الماء يحاولوا يخويوهم، والاطفال اللي كيقراو بعض القرى وتوقفوا على الدراسة يومين ولا 3 ايام. هذا خبر من وزارة الاوقاف والشؤون الاسلاميه. وبزاف ديال الناس اللي كيتنبؤوا بهذه الكوارث الطبيعية اللي غتصيب بلادنا في هذه الايام. كنتمنى يا ربي الا ما تحفظ الشعب المغربي وتحفظ دولة المغرب، ولكن الله سبحانه وتعالى مدبر وحكيم. احنا الدعوات ديالنا والدعوات ديال والدينا والدعوات ديال الشعب المغربي بان هذا الشيء هذا ما يطراش الاخوان، وهذا التنبؤ ما يكونش، وكنتمنوا من الله سبحانه وتعالى هذا الشيء هذا. المهم اخواني، الا وصلتي معايا حتى لهنايا، بارطاجي هذا الفيديو وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.